مرحبا بكم في قناة تفسير رؤية الأحلام. فضلا وليس أمرا اشترك بالقناة لنستمر في عرض المحتوى. تفسير رؤية الكنس في المنام. رؤية المكنسة في المنام للبنت العزباء ما هو إلا دليل على المشاعر الطيبة النقية. رؤية العزباء أنها تكنس منزل غير منزل أهلها دل هذا على الزواج لها عما قريب. شراء المكنسة في المنام دليل على أن الرائي سينال الخير الوفير في حياته. رؤية شراء مكنسة جديدة معناه خادمة جديدة للبيت. شراء مكنسة في المنام للأعزب يرمز إلى زواجه عما قريب. رؤية الكنس بالمكنسة للمتزوجة يشير إلى أنها ستنال الخير في حياتها. الكنس في المنام للمرأة المتزوجة يرمز إلى الرزق الوفير الذي تناله في حياتها وتغيير وضع زوجها في عمله. رؤية الكنس في منام المتزوجة ورأت الذهب أو النقود أثناء كنسها دل على سماع أخبار سعيدة لها أو الحمل عما قريب. الكنس في المنام للمرأة الحامل دليل على سلامتها هي وجنينها. الكنس في المنام للحامل دليل على التغيير الإيجابي لها في حياتها. إن رأت الحامل المنزل يحتوي على أتربة كثيرة دل على أنها تواجه بعض المتاعب أثناء الولادة. رؤية الكنس في المنام للبنت العزباء دليل على وجود تغيير في حياتها. الكنس داخل البيت في منام العزباء دليل على زواجها عما قريب. رؤية المكنسة في المنام للفتاة العزباء يرمز إلى حدوث أشياء إيجابية لها في حياتها. رؤية المكنسة وهي تطير في السماء للرجل دليل على أنه سينال فرصة السفر. الكنس والتخلص من التراب في المنام للرجل يشير إلى زوال المشاكل والتخلص من المتاعب. الكنس في المنام للرجل دليل على زواجه من سيدة صالحة تتحمل عنه المسؤولية. وبعد انتهاء الفيديو فضلا وليس أمرا اشترك بالقناة لنستمر في عرض المحتوى.